وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ها نحن نلتقي على بساط الشريعة المشرفة، على بساط العلم والمعرفة، فالله يوفقنا وإياكم آمين. أخذنا في الدرس الماضي فائدة من فوائد علم الكتابة، وهي تتطرق في الحروف، تطرق إليها الشيخ في الحروف الهجائية. تطرق الشيخ إلى فائدة أخرى مهمة جدا، وهي التي ذكرناها في الدرس الأول وقلنا أنها ستأتي معنا، وهي علاقة علم الإملاء بالقرآن. هل يجب لمن أراد أن يكتب القرآن أن يكتبه بهذه القواعد الاصطلاحية، أو أنه يجب عليه أن يكتبه كما ورد عن الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين؟ قال الشيخ: الفائدة الثانية في رسم القرآن الكريم، أي في كتابة القرآن. من أراد أن يكتب مثلا آية أو أن يكتب سورة، هل يجوز أن يكتبها بهذه القواعد التي سندرسها، أم أنه يجب أن نكتبها كما وردت عن الصحابة رضي الله تعالى عنهم؟ قال: للقرآن الكريم رسم خاص به لا يتبع هذه القواعد التي اصطلح عليها العلماء في تدوين الكتب. هذا مر معنا في الدرس الأول أن القرآن لا دخل له في كتابته بهذه القواعد التي سنأخذها. فلا يأتي شخص ويفتح المصحف وينظر إلى كلمة الصلاة في بعض مواضع القرآن، الصلاة سيجدها بالواو، مع أن نحن في دروسنا هنا، في دروسنا الإملائية، يقول لك اكتبها بالألف، فإن كتبتها بغير الألف كانت الكتابة خاطئة. فإذا كتبتها بالواو هذا كتابة خاصة بالقرآن. هذا مثال للفرق بين الكتابة بهذه القواعد والكتابة في القرآن. قال: وقد اختلف العلماء في الالتزام بالرسم العثماني في كتابة المصحف كما يلي. ذكر الشيخ جزاه الله خير هذا الخلاف الموجود بين العلماء. قال: مذهب الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى أنه يحرم مخالفة الرسم العثماني في واو أو ألف أو ياء أو غير ذلك، أي من الحروف. لا يجوز عند الإمام أحمد أن تكتب المصحف آية من المصحف أو سورة من المصحف إلا بما ورد عن الصحابة رضوان الله تعالى عليهم. طيب، قال: وحكي عن الإمام مالك أنه يجب أن يكتب المصحف على الكتبة الأولى، الكتبة التي نقيل عنها أو التي نقيل بها إلينا، يجب أن نكتب المصحف كما نقيل عنا. طيب، قال: وذهب ابن خلدون في مقدمته وأيده القاضي أبو بكر في الانتصار بأنه لا يجب اتباع الرسم العثماني، لا يجب. ما حجتهم؟ قال: حجتهم: واحتجوا لذلك بأن رسم المصاحف اصطلاحي لا توقيفي. هناك اصطلاح عند العلماء في معنى قولهم اصطلاحي وتوقيفي. ما معنى اصطلاحي؟ الاصطلاحي هو ما اتفق عليه جمع من العلماء، يسمى اصطلاحي. كاصطلاح العلماء مثلا أن تكون الهمزة إذا كانت مضمومة وقبلها ساكن تصطلح أن تكتب على واو. مثال مثلا ماؤها أو علماؤها، ما دامت الهمزة مضمومة وقبلها ساكن كتبت على واو، هذا اصطلاح. فلو كتبتها مثلا، أنا جيت كتبت هذه الكلمة علماؤها فكتبتها
فكتبت الهمزة على سطر، هل إثم علي؟ لا إثم، لأن هذا اصطلاح بين العلماء. لا إثم علي عند الله تعالى إلا إن أدت هذه الكلمة إلى أمر محرم مثلا في الشريعة، شخص قراها فأدت إلى محرم، ممكن نقول أن هذه الكتابة ليس الحرمة في عينها، وإنما الحرمة لأنها أدت إلى محرم. طيب، قال الشيخ واحتجوا لذلك بأن رسم المصاحف اصطلاحي، أخذنا معنى اصطلاحي، وهناك اصطلاح آخر عند العلماء توقيفي، يقول لك هذا أمر توقيفي. مثلا ترتيب الآيات في القرآن توقيفي، لا يجوز لأحد أن يلخبط بوضع الآيات في المصحف، وضعها توقيفي عند العلماء. الفاتحة مثلا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، يريد أن يأخذ مالك ويقرأها قبلها، لا يجوز، لا يجوز هذا. لماذا؟ لأن ترتيب الآيات في المصحف توقيفي، أي أنه من الشارع أو من المشرع، وهو النبي صلى الله عليه وسلم. كانت إذا نزلت الآية يقول ضعوها بعد هذه أو قبل هذه، وهكذا كما هو في مصطلح علم القرآن أو مصطلح علم التفسير، مصطلح علم التفسير. قال الشيخ احتجوا لذلك بأن رسم المصاحف اصطلاحي وليس توقيفي، ليس هذا من النبي صلى الله عليه وسلم، من المشرع. قال وذهب العز بن عبد السلام ومال إليه صاحب البرهان وصاحب التبيان إلى أنه تجب كتابة المصحف الآن، أي في أيامنا، في الأيام المتأخرة، أي ما بعد الصحابة رضوان الله تعالى عليهم، الآن لعامة الناس على الاصطلاح المعروف، على الاصطلاحات المعروفة الشائعة عندهم. لماذا؟ وهذا قول ثالث. إذن القول الأول المنع مطلقا لا يجوز أبدا، والقول الثاني أنه يجوز مطلقا، جائز في أي مكان تريد تكتب آية اكتبها لأنه اكتبها بهذه القواعد الإملائية. لماذا؟ قال لأنه اصطلاحي وليس توقيفي. هناك قول ثالث، وهو هذا القول للإمام العز بن عبد السلام رحمه الله تعالى وغيره من تبعه من العلماء، قال أنه يجوز هذا الآن. لماذا؟ قال لعامة الناس. إيش السبب؟ قال ولا تجوز كتابته لهم بالرسم العثماني الأول، قال لئلا يوقعهم في الخطأ ولا يؤدي بهم إلى التغيير والتحريف، لأن كتابة القرآن، هذا القول قول العز بن عبد السلام، أن كتابة القرآن بالقواعد التي وردت عن الصحابة أو بكتابته المعروفة العثمانية سيحصل فيه خلط عند العامة اليوم الذين لم يألفوا القراءة إلا بهذه القواعد الاصطلاحية، لا يعرف يقرأ الكلمة إلا بالقواعد الاصطلاحية، فهذا سيؤدي إلى خطأ في قراءة القرآن. ولكن ينبغي لمن أراد أن يقرأ القرآن خصوصا لابد أن يقرأه كله من أوله إلى آخره عند شيخ بتلك الاصطلاحات التي وردت، أو بتلك الكتابة التي وردت، وهي التي تسمى الكتابة العثمانية. هذا ينبغي، بل إذا أدى أنه يمكن يقرأه لوحده إلى خلط في الآيات أو شيء، يصبح واجب عليه هذا التعلم، وإلا لا تقرأ القرآن بهذه الصفة. قال الشيخ العوام نكتبه لهم بالكتابة بهذه القواعد الاصطلاحية. إيش السبب؟ قال حتى لا يؤدي بهم إلى التغيير والتحريف في الآيات.
ثم ذكر الشيخ هذه المسألة بقوله: أفتى الإمام مالك بجواز كتابة القرآن بالخط الاصطلاحي في تعليم الصبيان. في تعليم للصبيان، وإلا قد مر معنا أن نقول الإمام مالك بالمنع لابد أن يكتب القرآن عند الإمام مالك رحمه الله تعالى بالاصطلاحات العثمانية، بالكتابة العثمانية. وجوز للصبيان أن في حالة تعليمهم، إذا من أراد أن يكتب للصبي آية أو آيتين كما كانوا أو كما هو موجود في بعض البلدان أو بعض المناطق، إذا أرادوا أن يعلموا الولد القرآن يكتبون له آية وآيتين فقط، لا يجعلون يحمل المصحف كامل، فقد يلعب به أو يضعه في غير محله، لأن عظمة القرآن تقتضي أن لا يكون القرآن محلا للعب الصبيان وغيرهم، فهذا فيه إثم، وإن قصد قد يصل به إلى الكفر والعياذ بالله تعالى. هذه الفائدة الثانية التي ذكرها الشيخ في حكم كتابة القرآن بالقواعد الاصطلاحية أو بالقواعد الاصطلاحية. عرفنا هذا، نقول أن الأصل لمن أراد أن يقرأ القرآن أن يتعلم قراءة القرآن على شيخ عالم بهذه القراءة العثمانية، ويقرأها عليه مسندة كما وردت عن الصحابة رضوان الله تعالى عليهم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.